قصيدة عندك عن نجد نجد أو عن جزيرة نجد نجد إيه؟ نجد هذه لها قصة جميلة ظريفة القصة. ممتاز. كنا رايحين لدور الأيتام اللي بالأملج أملج هي ما بس احنا نقول أملج إيه. طبعا هي على أملج يعني يوميا الشاطئ يضرب يوميا غبار يوميا رطوبة يوميا على اسمه يعني عشان كذا اسمها لج يعني من اللج ها أيوة فأخذنا ليلتين بملج طبعا هناك ناس يحبون يحبون الغريب يحبون الجديد يحبون الضيف ناس كرماء ناس طيبين كل أمانة يعني فسوينا عندهم ليلتين جميلات للأيتام وحنا راجعين طبعا أنا كل عمري بهالنفد والجيلان ضب يعني ما عارف أعيش بالمكان رطب فانغمت بكل أمان هناك برجعتنا قلت لعيالكم معي الفريق تقريبا أو الجيل الرابع من جيل ألوان يا سلام ما شاء الله أجيال. من طول عمره ما شاء الله مقسمهم أجيال عبد الرحمن وحنا راجعين قلت يا شباب شيلوا معي تهيض الخاطر وحنا متعدين المدينة بالضبط وحنا راجعين وصلنا الأجواء حقتنا جميل قلت يا ربا نجد الرياضي يا ورود بالفياضي يا وجود الكل ماضي يا خضر نرجسية نرجسية يا ربا نجد الرياضي يا ورود بالفياضي يا وجود الكل ماضي يا خضر النرجسية أنت بالقلب مكانة أنت نور الكل زمانة احتوينا في حنانة أنت نجد السعودية سألس. أنت نجد اللي هوينا من دنا من هدنينا حبنا اللي أعطينا نعطي المهجة هدية هي جنان وقلها واحة عندها لها شوف البيت ذا يفسر لك كلمة كلها هي جنان وقلها هي جنان وقلها واحة عندها لها بين شراحة في رباها عشنا راحة لو لهيب الشمس حية حيث. لو هي نهر أو سواحل اختلط فكر نواحل والثقافة بالمراحل أصبحت ما هي سوية في سنين الجوع قومي متركوا كل السلومي بالكرم زين العلومي قربوا رأس المطية وجدي وجدك السنافي خالطوا ذيب الفيافي واشربوا كدر المصافي ما دام درب الردي وسلامكم.